السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فكوش معكم فيصل، واليوم جايب لكم مقطع تهكير لعبة Clash of Clans. وين هي؟ هيك سجلنا برنامج وهكرنا، هي اللي بدنا نلعبها هلا، وراح نجرب كل شي فيها. ايه فوت على ال clan، ما هلا هلا عنا شي اهم. ايه طبعا كلكم شايفين مهكر كل شي، عندي كل شي level max max ولا الدورادو. ايه بنبلش. بر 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 بر. Okay نعمل هون طن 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 هيك battle. حيعطونا 18 منا حرزانة. هيدا حيعطونا 18 كمان منا حرزانة. هيدي 20 كمان منا حرزانة. 21 كمان منا حرزانة. شو صاير؟ شو صاير؟ 19 25. يا زلمة شو صاير؟ وعنا أكتر شي. لا أريده. طيب حنبلش الهجمة هون. Okay بلش هون. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي بام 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 بام. Attack. طبعا انا مهكر اللعبة، ف يعني انه اللعبة تكون سهلة لأنه مهكرة، وهيك هيك يا حبيبي. بم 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 بم. شو صار؟ خسرنا. طيب هلا ال barbarians منن قوية، حدغري ننتقل نعمل exit لهول من هون ورايح، ونبلش بال fireball. نا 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 نا. معي 41 جوهرة وكأنها بونبونة بونبونة. طيب نعمل clone وشوية من هون، بنفوت لهون ولهون. Okay كم واحد؟ 24. نخلص من هيدي اول شي. 1 2. طيب يعني هجمة ذكية. I love you يا جاستن بيبر. ورحنا فيها. خلص انا عصبت، هلا بدي العب جدة جدة جدة. witch اقوى شي. هيك هالمرة حط لنا heal و clone كهرباء اللي هي هيك. يا سلام. okay هاي الهجمة هلا top top. طيب اذا هيدي بناخد، okay هاي مرتبة. سوف نبدأ من هون. واحد، اثنين، وراح. ماشي، نزل مقطع وعيشة محمد. وقت غروب الشمس واقف على البحر بعيد، عمال احكيله واشكيله وحشك وقعت. فجأة لقيتها خارجة المية، طلتها أقوى من السحر. لما شفتها قلبي تلات دقات. أيوة. طب أعمل إيه؟ ويا عيني يا سيدي أنا الأيام. طيب هلا رح ندعم ال Hog Rider شوي. Hog Rider أنا أكيد إنه بيربح لأنه كتير قوي. عرفني. مش عندك صغنة؟ أحسن شيء. نعم دعوسناهم. شنو الأغاني؟ طيب هل هيك هون ثواني بس، ورجعنا لكم مرة تانية بمقطع من من Clash of Clans. طور طور يلي بدك اياه، ما حدا قدك يا معلم. العب يلا. طيب و حنعمل اخر هجمة يلي هي حتكون بالشي الاسطوري يلي هو البيكاز. البطاقة الأسطورية إنها البيكاز. Witch مع Valkyrie مع Archer، ثلاث أرشرات. أما هون هي وهي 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 وبس. وهلا بدنا نبلش الهجمة الأخيرة يلي حتحدد مصيرنا. 32. لا يلا يلا. بينكي بينكي بيكسي. لا لا لا. طيب هيك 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 دمار. طيب حتى ال Pekkas قتلوا ال skeletons، قتلوا الهياكل العظمية، قتلوا الهياكل العظمية. يا زلمة يا زلمة يا لك هيش وحيدة يا حرام. لك أكيتا. برافو. اثنين. هوبا هوبا طبعا عايزين لك. ايه تعبك عم يروح على الفاضي. هي بتيجي بتضربهم ضربة وهيدي بتقعد بتتعذب فيهم 4 ساعات. هيك بكون احنا وصلنا لنهاية مقطعنا. شكرا للمشاهدة. حطوا like و share و subscribe، share، كسروا زرار ال like، كسروا. كان معكم ناروتو أوزوماكي، ومع السلامة.